السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناة يوميات رشراش. مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الرفيسه بالقديد، تجي زوينة وسهلة. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. نبدا معكم في المقادير وطريقه التحضير. هذا القديد تنبيتوه فيها زقليله كاملة، تنغسلوه مزيان من الملحة، قشوه تيكون فيه الملحة. هذا هنا الثومه والفلفله حارة وجوج حبات كبار ديال البصله، كل واحد تيدير القياس اللي تيقدو. هنا في التوابل عندنا الخرقوم والبزار والسكينجبير والسمن الحار وراس الحانوت، وعندنا نص كاس ديال زيت الزيتون، وكاينه الحلبة، كاينه القزبر والمعدنوس ومطيشه. هادشي كامل تديرو. ودابا غادي دير كلشي في الكوكوط. القزبر والمعدنوس تيجي فيها ربيطه احسن، حنا ما كايناش عندهم القزبر والمعدنوس مقطعينه. غدير الفلفله والثومه والزيت، كلشي غادي ديرو. وغادي دير التوابل كاملة، وغادي تمرقها بالمطايب. دابا اليوم ملي كدير الحرشه، حرشه ديال الرفيسه، السميده، وتندير فيها جوج كيسان ديال الطحين. شنو كديري فيها؟ السميده وجوج كيسان ديال الطحين ديال الزرع. كديري فيها السميده وجوج كيسان ديال الطحين؟ جوج كيسان تاع الطحين تاع الزرع باش تجي زوينة. كديري فيها الملح ولا كديري فيها لا زيت لا والو؟ لا، باش تجي معلكه وزوينه تديريها في تخلطيها بالماء. نخلطها بالماء وصافي. هاد الحرشه ساهله ساهله، كنديرها على العواد في الطاجين ديال الطين، الطاجين ديال الطين. دابا تتقرصيها رقيقه. رقيقه تنديرها، نديرها في الطاجين ديال الطين تجي زوينة. دابا هاد الحرشه عندها جوج تقليبات. جوج تقليبات. دابا هي قلباتها. الخبز ديال الزرع بحال كيجي زوين. هذا الزيت اللي دكينا هذاك النهار، دابا غادي نبدل ليه الماء. تنخليه نهار ونهار تنبدلو ليه الماء باش دغيا تيحلى. ملي كنصفوه بالشبكه، دابا غادي نصفيه وغادي نبدل ليه الماء. انا لقيت حد الحضارة ديال البيض، شحال هادي ما لقيت البيض. دابا لقيت حد 6 البيضات، وهادي خليتها، هزيت وخليت وحده. واش ندير لها؟ نفرتتها، كنديرها بالمغرفه. تجي ساهله، باش تجي ساهله الفرتيت. والحرشه كتفرتتها رقيقه باش تجي زوينة. وفرتي فرتي فرتي رقيقه. دابا هي المرقه طابت، دابا صفيناها في الكسكاس. غادي نديرو الحرشه في المرقه، غادي نخليوها تغلى شوية باش تجي زوينة وكتجي معلكه. دابا هي الرفيسه بالقديد وجداد، هاي كيفاش كتجي زوينة وكتجي معلكه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو البسيط اللي شاركت معكم اليوم. الى عجبكم ما تنساونيش من لايك واشتراك وتعليق زوينة كتبوهم. شكرا بزاف ومع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.